الاستاذ الدكتور خالد سمير طبعا بيتحفنا دايما بحاجات كده عن الهيلث كير، وهو دلوقتي من الخبراء على مستوى مصر اعتقد والميدل ايست في الهيلث كير. فاتفضل دكتور خالد. مساء الخير. دكتور محمد حسني بلاش كلام بس. النهارده هنتكلم على برايسنج بس البرايسنج in the VUCA words. The VUCA words هنشوف فيها فيديو بسيط كده. To operate in what we call the VUCA world. VUCA is an acronym for volatile, uncertain, complex, and ambiguous. Now you throw those words together and you say, what? Volatile, uncertain, complex, and ambiguous. Volatile represents what we do in the military. And the concept at the War College was that strategic leaders and senior leaders had to feel comfortable operating in the VUCA world. War by its very nature is volatile. It's uncertain because every time you develop a battle plan, the enemy is going to change that battle plan after the first encounter. It's complex because you're talking about everything from arms to terrain to culture to political objectives, and it's ambiguous because many times these things are rapidly changing and you get the fog of war, if you will, and it's hard to... Okay, it's VUCA words, vulnerable, uncertain, complex, and ambiguous. بس كمان زودوها بقت accelerated، وبالتالي لازم لما نفكر في البرايسز نفكر في المانجمنت ستايل، نفكر في الورك اوف بورد اوف دايركتورز وعلاقته بالبزنس، لازم نفكر within this vicinity within the accelerated VUCA world. طيب تعالوا نشوف set of facts كده حوالي 15 سلايد كمقدمه للبرايسنج، مش هنلتزم ان شاء الله بالوقت. There is no democracy in business. يعني ايه no democracy؟ يعني البورد اوف دايركتورز بيسلكت السي او، والسي او هو اللي بيبقى توتالي اكسكلوسيف مسؤول عن اداره هذا البيزنس، وبالتالي لازم نبقى فاهمين ان الفوكا ووردز محتاجه سبيد. هنيجي في اخر سلايد نقول هنعمل ايه في الفوكا ووردز، هنصلحها ازاي، هنتصرف فيها ازاي. تاني حاجه البرايسنج دايما بيبقى فيه مودلز اوف برايسنج كوميتي. دي صوره حقيقيه. تشيف اكزيكتيف اوفيسرز في هارفارد تشيلدرن هوسبيتالز بتجتمع مع مين؟ مع التشيف فاينانشال اوفيسرز، مع الاكونت مانجرز، مع التشيف ماركتنج مانجرز. الاربعه دول بيحققوا البرايسنج از ا موديول، از ا تول تو اتشيف what have been committed من خلال البورد اوف دايركتورز. تمام، لازم البورد اوف دايركتور يبقى بروبر ميكس عشان يقدر يفهم الاستراتيجي شكلها عامل ازاي. تعالوا نسيت فاكتس كده. يعني ايه برايس؟ برايس is the quantity of payment given by one party to another in return for one unit of services. برايس ايه البيزك برايس؟ مختلف شويه. is the amount receivable by the producers from the purchaser for a unit of service produced as output minus any tax payable and plus any subsidy receivable. برايس وور يعني ايه؟ برايس وور مهم قوي، كلنا عارفين يعني ايه برايس وور، بس هنقول بس تو كابتشر ماركت شير. الهدف من البرايس وور ان انت مش تموت اللي جنبك، او ان انتوا الاثنين تموتوا مع بعض زي ما بيحصل في الليزك سيرفيسز دلوقتي مثلا، لا، تو كابتشر ماركت شير اكبر. الماركت برايس is the price prevailing on a particular day or particular time is the result of market dynamics. لكن لو طول شويه هنسميه normal price. يعني ايه equilibrium price؟ Perfect competitive market is the price that is equal to the lowest possible average total cost of service production plus the normal profit. يعني النقطة السوداء دي اللي فيها lowest average total cost مع maximum quality services. البروبلمز في الهيلث كير ثلاثة أساسيين: lack of knowledge في كل حاجة، lack of incentives، lack of values. Price should be linked to the value. هو ده اللي بيخليها تستمر وتبقى sustainable. طيب تعالى نقول دايما بنسأل سؤال معين، دايما في patients demand من خلال medical procedures سواء كان الفيزيشنز او الريمبرسمنت
سيستم او الهيلث كير فاسيلتي لازم تو ماتش الاوتكم. demand should match الاوتكم، وده اللي بيخلق البرايس فاليو. cost should be matching the outcome. dimming cycle دي عادية خالص، act وperform أو do وcheck and then act again وهكذا السايكل دي. بس السايكل الصفرة دي معناها إيه؟ معناها إن أنت كل شوية لازم تقف وتimplement الكالتشر وتأدبت الكالتشر within the organization وبعدين تطلع فوق تاني وتستمر في الكونتينوس improvement. طيب عشان نشرح البرايسنج لازم نشرح شوية على what is called game theory. game theory دي بتقول إيه؟ It's almost the basic level بتاعها بيقول it's the study of how people and companies determine strategies in different situations in the face of competing strategy. فبنقول مثلا الفاكت الأساسية إن هي بتقول make rational decisions. كل الكومبيتيتورز بيميك rational decisions. طب suppose بقى لو كان اللي بيحصل كده we are making irrational decisions. ده سؤال لازم ندور على إجابته. بس الموديل بتاع الجيم ثيوري ده بيقول ايه؟ بيقول انه تخيل احنا 2 صيادين بيصطادوا يا اما هيصطادوا ستاج يا اما هيصطادوا رابت. فالاثنين طبعا الاستراتيجي الاساسيه ان احنا نجري ورا الستاج لحم اكتر، وبالتالي لو هم قرروا الاثنين سيبريتلي من غير ما يعرفوا ان هم يبقى رايحين ناحيه الهاي ليفل مور ميت هيختاروا الاثنين ستاج يبقى بالتالي الاثنين كسبوا. لكن لو الاثنين قرروا ان هم يختاروا ليس ميت الاثنين برضه هيصطادوا، بس لو واحد اختار الستاج والتاني اختار الرابت طريقه ان انت بتدور على الرابت هتخلي الستاج يهرب منك، وبالتالي الديس اونستي والديس اجريمنت ما بين الاثنين هيخليك تطفش الاثنين. ناخد امثله ثانيه وبالتالي اتس اول اباوت تراست. الكومبيتيتورز هيتراست ان انت رايح ناحيه الهاير ليفل هتكسبه. لو حصل ان احنا وي ديستراست الاثنين ديستراست احنا رايحين على اللور ليفل برضه هنكسب. لكن الاختلاف بقى ان في واحد تراست والتاني ديستراست، وبالتالي ده موديل اوف كومبيتيشنز يؤدي الى فيلير. نوع تاني من البرايسنج في الكوردينيشن جيم. الكوردينيشن جيم ده بيقول ببساطه ان احنا لو تخيلنا مثلا ان احنا 2 players لو اختاروا استراتيجي A الاثنين هيكسبوا highest pay off. لو اختاروا استراتيجي B الاثنين هيكسبوا. لو واحد اختار استراتيجي A والثاني B الاثنين هيخسروا. وبالتالي هو اللي عاوزين نكمل بس المودلز. تعالوا نشوف امثله بسيطه كده على الكوردينيشنز. لو اثنين راكبين عربيات وماشيين في الاتجاه العكسي، لو اثنين قرروا ان هم يختاروا ان هم يمشوا يمين، وبالتالي اللي هو درايفر 1 ودرايفر 2 اختاروا ان هم يمشوا شمال، وبالتالي there is no accidents وهياخدوا 10 من 10. ولو اختاروا الاثنين تو رايت هياخدوا برضه البطن اللي تحت هياخدوا 10 من 10. لكن لو واحد اختار اليمين والثاني اختار الشمال، يميني وشمالي هيبقى accident. وبالتالي it's the whole philosophy of pricing within a community معتمده على التراست والاندرستاندينج والهيلث كير اندستري شكلها عامل ازاي. دايما ما عندناش احنا اللكشري ان ذا فوكا ووردز ان انت عارفين الموديل اناليسيس ليد تو باراليسيس، اناليسيس ديسيجنز ري اسسمنت، نعرض على مجلس الاداره ومجلس الاداره يستريح وبعدين يفكر ويبعت. البرايسز متغيره والبرايسز دايما مرتبطه باوبورتيونيتيز، وبالتالي وي ار لوزنج اوبورتيونيتيز لما تشتغل في موديل بعيد خالص عن الفوكا ووردز. دايما في البرايسنج لازم تشوف اول توجذر، يعني مفيش برايسنج من غير ما تاخد ماركت استراتيجي، براند استراتيجي، سيلز استراتيجي. برايسنج الاربعه دول لازم يتشافوا مع بعض. هتشوفوا مثلا البرايس هو بس الاوتر سيل، اوتر لاير اوف شيل. الكور بتاع البراند لابس عليه الماركتنج والسيلز وبعدين البرايس بعد كده. طيب لو خدت برودكت ماركت ماتريكس، الماركت على الاكس والبرودكت في النص يبقى على الواي. بتقول تلاقي مثلا ان البوتم اللي تحت خالص على الشمال ده اولد ماركت وذا اولد برودكتس يبقى ماركت بنتريشنز. هتختار له نوع من البرايسنج بيزد على ماركت بنتريشنز. فوق على اليمين ماركت نيو ماركت ونيو برودكتس دايفرسيفيكيشنز، وبالتالي تختار فلسفي مبنيه على هذا الاساس. طيب يبقى البرايسز
وفق البرودكت ماركت ماتريكس. تعال نشوف بقى موديل تاني برضو بيقول هل كل السعر الجراف ده بيقول ايه؟ كل ما البرايسز جوز اب كل ما البرشيزر يقل. بس لو احنا اعترفنا ان ده حقيقه بس مش دايما حقيقه، لكن لما تيجي تدخل كمان في البروموشنز، لما تدفع في البروموشن اكتر بتلاقي البروفيتابيلتي بتقل. فالميكس اوف برايسنج اب وبروفيتابيلتي اقل نتيجه الماسيف بروموشنز ممكن يؤدي الى less profitability، وممكن العكس. وده اللي حصل مثلا في كليوباترا. لو حد بيقرا الانكم ستيتمنتس والبالانس شيت بتاعتهم بتلاقي ان هم they moved price up لانه الاستيسيتي فيري ريجيد. الهيلث كير والسيرفيس اللي بيقدموها ما فيش حد كومبيتيتيف ليهم، وبالتالي قدر يعلى لفوق قوي وصرف شويه في البروموشنز ما اثرش على البروفيتابيلتي، بالعكس زادت. Understand the nature of your business. لازم نفهم 4 key pricing strategy. انت هتشتغل انهي نوع؟ تعالوا ناخد الجنب على اليمينكو في هاي كواليتي، والناحيه دي البرايسز. لو انت هاي كواليتي with high price يبقى you are targeting premium services. يبقى you should act culturally quality of services according to premium. لو انت high quality with low price يبقى انت عارف ان انت offering high quality services، بس في نفس الوقت انت مش قادر الا تقدم low price عشان to penetrate the market. اما لو احنا بنتكلم على low quality low price ده دايما بنستخدمه في what is called red ocean strategy. دي اللي فيها كومبيتيشن عنيفه جدا، فلازم تستخدم low quality ولو برايس. ده اللي بيحصل في الليزر، بس دايما بينتهي الى توتال فيلير للجزء ده. لكن لو الهاي لو كواليتي والهاي برايس ده برايس سكيمنج ده محصور بس للافاقين والنصابين. كويس. الميديكال سيرفيسز لازم نقولها جزئين. لازم ناخد بالنا من الكور ميديكال سيرفيسز، ده اللي لازم تسعره كويس جدا، والنون كور ميديكال سيرفيسز زي الهوسبيتاليتي والكيترينج وخلافه عيش في حياتك زي ما انت عاوز، بس الكور ميديكال سيرفيس ده مهم. طيب في بيزك برنسبلز في البرايسنج ان البرايس از اكسباندنج تول للماركت. البرايس لو ما استخدمش لو يتم استخدامه لتحقيق اكسبانشن للماركت يبقى فيلير. البرايس مش هدفه بروفيتابيلتي، البرايس هدفه الحقيقي هو ماركت اكسبانشنز. طيب دي كاننا بنعمل انكم ستيتمنت، قائمه الدخل. قائمه الدخل هي عباره عن سيرفيسز قصادها توتال ريفينيو اتحقق، الريفينيو مضروب في عدد البيشنتس نطرحه من الكوجز، وانا جايب دي عشان كلمه الكوجز دي كوست اوف جود سولز، يعني التكاليف المرتبطه. تلاقي دايما النت انكم لما يطلع في الاخر جزء كبير منه راح عند الكوجز، تكاليف الاطباء، التمريض، اليوزر، الكونسيومرز، ودي مهمه عشان نشرحها بعد كده. طيب نسال نفسنا برايسنج، انا عاوز دقيقتين لو سمحت. برايسنج هنسال نفسنا احنا are we offering services ولا manufacturing؟ لو انت بتستخدم services يبقى لازم تبيز البرايس بتاعتك based on selling price، وهنعرف الفرق. اما لو انت manufacturer جهينه بينتج مثلا ولا وات ايفر ايه، يبقى انت based on cost. الفرق ما بين الاثنين جوهري الحقيقه. تعالوا ناخد مثال بس. هو البرايس بيتبين ازاي؟ البرايس بيتبين الاول ان انت بتقول الفيكسد كوست بتاعك شكلها ايه، والفاريبل كوست ايه، والاوفر هيد توتال شكله كام، بعدين تضيف البروفيت الديترمين بروفيت من خلال مجلس الاداره، انا عاوز اكسب كذا، يبقى في الاخر ده السيلينج برايس. تسال نفسك سؤالين، هو ده هيمشي مع الماركت ولا لا؟ لو ماشي مع الماركت اوكي جو اون ونفذ، بس لازم تشوف تقيس الكباسيتي بتاعتك شكلها عامل ازاي، تستحمل اللي جاي ولا لا. تسال نفسك بقى تاني if not accepted، لقيت ان البرايس اكتر كتير من السوق، فترجع تاني ما تلاقيش غير البروفيت. ليه ما تلاقيش غير البروفيت؟ لان انت في الناحيه الثانيه الفيكسد كوست والفاريبل اوفر والاوفر هيد والكلام ده، انا اسيوم ان انت وي ديد يور بيست ان انت ترخص كل حاجه في الحاجات دي كلها، وبالتالي لو انت فضلت تضغط على البروفيت هيفضل البروفيت يقل جدا لغايه ما تلاقيش قصادك غير حاجه واحده بس، ان انت تلجا الى الدايركت ليبر، العماله، تبتدي تلاقي اوف عماله وتخفض المرتبات او تقفل قسم، وبالتالي ده سيكونس لازم ناخد بالنا منه. طيب ناخد بقى مثال يعني ايه بيزد اون كوستنج وبيزد اون برايس، سيلينج برايس. تخيل ان انت سيرفيس بتبيعها ب 500 ويبقى هنحط تحت ال 500 ال 100%،
وانت قررت ان انت تكسب مارجن اوف 20%، يبقى ال 20% معناها 100 جنيه، يبقى انت بتبيع سيرفيس ب 600. طب سيلينج برايس هتحط ال 100% دي ناحيه السيلينج برايس. انت لسه على نفس المارجن اللي هو 20%، يبقى 100 ناقص 20% يبقى 80%. تقسم ال 500 على ال 80% يدي لك السيلينج برايس 625. يبقى انت لو استخدمت البيزد كوستنج كانك مانيفاكتشرنج بتبيع ب 600، لكن لو انت بتبرايس اكوردنج تو سيلينج برايس لان انت زي الريتيل زي السيرفيسز بتبيع 625. طبعا لو البروفيتابيلتي 30 يبقى تقسم 500 على 70% وهكذا. فاينل ريكومنديشنز: فوكس على الديماند سبلاي داينامكس، فوكس على الماركت تخليه هيلثي، بروموت ذا كومبيتيشن تو ذا ماكسيمم لان ده اللي بيخلق فاليو حقيقي. شير هولدرز كوميونيكيشن تولز، لازم الشير هولدرز زي ما انا شايف كده كل الستيك هولدرز يشوفوا بعض ويتكلموا مع بعض. هيلث كير نيدز ديسربشن، الهيلث كير اندستري سيئه جدا and is going to disrupt، هتدسربت بشكل او باخر، بس نبقى جزء منه. مؤكد ان الانسان جهد الانسان يستاهل. So what are we going to do about this? Finally, This is where we're going because of technology, because of all the disruptive changes. I think the answer is we have هنعمل ايه في البوكا؟ using the same abbreviation. Velocity, speed. Unorthodoxy. Richard Branson comes to mind with that, of course. Number one, collaboration. And a good American term, awesomeness. If you can do that, you can beat VUCA. And that's really kind of what software and apps are all about, right? Velocity, speed, collaboration. So we are living in a world, the VUCA world will be how to beat the VUCA world. بتعمل ازاي؟ Velocity، دايما velocity احسن من efficiency. You start velocity and then you improve yourself while you're going. Unorthodoxy، بلاش الريجيديتي اللي احنا عايشين فيها دي، لازم تبقى extremely flexible. وcollaborations is needed. واوسمنس ان انت لازم تخلق حاجات مؤسسيه وقويه ومؤثره. ومتشكر جدا لوجودكم معانا. بس في نص دقيقة الحقيقة المحاضرة بتاع الدكتور خالد ممتازة جدا، يعني فوق المتوقع. ويعني أنا بس هاخد كلمة منها، كلمة الهيلث كير ماركت فيه مشكلة كبيرة، لأن هو فعلا it is destroying itself. وأكبر مثال على كده موضوع ريفراكتيف سيرجري، تحديدا الليزك اللي هو قال عليه. يعني ديفينتلي الموضوع اللي بيحصل في الليزك ده هيضر الناس كلها. هيضر الاندستري ويضر الاندستري نفسه. حبيبي